القصه ديالنا نرجعوا للعام 1990 عند خوتنا الجزائر في ولايه وهران. يبان لينا النجم ديالنا شاب حسني اللي كان صغير تما جالس مع ولاد الحومه وكانوا كيرغبوا باش يغني لهم تما وشادين السجون. تيجي عند خوه الكبير اللي سميتو العرج وغوت عليه بلي ما خصوش يغني وما ضيعش الوقت معاهم وخصو يلعب كره، ولا شافو الشيبان اللي هو با راه غادي يخاصم عليه ويمنعهم من الخروج. وحسني يسمع الهضره ديال خوه مشى يلعب كره، لكن تما وقع له واحد المشكل هو انه طاح وتقصح في رجليه. فجا عندهم للدار وباه شافو عمو بيعبي بلي انه شاف حسني كيغني تما، لكن خوه ضرق عليه وقال ليه راه كان غادي يزم حداهم. وبالليل حسني كان مرض لواحد العراضه وطلبوا منه يغني تما واحد اغنيه معاوده وكلشي عجبو الحال. جا محسن نمو الاغنيه تمول ديك الحفله عجبو رضي باش يبقى يخدم معاه بالليل، لكن فاش رجع للدار لقى خو كيتسناه غوت معاه حتى عطل بزاف وشيبان ما يعجبوش الحال. تما حسن يقول له انا كندير هادشي باش نعاون الدار ونهار يسير عليا الله ما بقيت نغني في دوك البلايص. ما نشوفو حسني مع صاحبو مرزق في البحر، كان صاحبو كيحلم باش يمشي للغربه، لكن حسني كان عنده راي اخر حيت هو ما كانش باغي يمشي لتما، بغى يكسب بلادو. الشيباني كان مريح في القهوه مع صحابو وصاحبو قال لي بلي ولدي شاف ولدك كيغني في شي بلايص خايبين وفيهم المنكر، لكن با دافع عليه وقال لي على الاقل انا ولدي تيبات تما سهران ويجيب دراهم ماشي كي ولدك قايل يخسر فيهم تما. من بعد يبان لينا حسني كيغني في واحد العرس وكان مزهيها تما وشعل العافيه بالصوت ديالو والاداء ديالو الفريد. وسلام تما شوف واحد البنت زوينه وبيضاء وعجباتو، فاش تبعها لقاها مشات بحال ورجع هو خو للدار ولقاو باهم عس عليهم تما وغوت عليه بلي ما خصوش يغني في دوك البلايص المسخين. وحسين جاوب بلي هذه غير البدايه، من بعد ما يبقاش يغني فيهم ويدير الاستوديو ديالو ويبدا حياه جديده احسن. ودازت سيمانه وحسني سجل اول اغنيه ديالو في الاستوديو خدات نجاح كبير في الجزائر وخارجها. بعد كان في واحد السهره تلاقى بديك البنت اللي شافها داك النهار تما تعرف عليها وعرفها ان سميتها ملكه وساكنه في فرنسا. جات عند خالتها ضيفه تما عطاتو النمره ديالها باش يتواصل معها. وفاش كانت خارجه هو صيفط معاه واحد خونا باش تبعها للدار ديالو وعرفها فين كاينه ومشى حدا دارهم وصل عليها وقال لي انا راه تحت داركم. وفاش طلعت من السرجم لقاتو تما. من تما بدات القصه الحب ديال الشاب حسني مع مرتو مليكه. وبعد داك النهار عرض على والديها وعرض عليه ويتزوجها، لكن دار واحد الغلط هو انه ما قالهاش لوالديه حيت هما كانوا مدابزين مع بعضياتهم وكل واحد كان في دار. تم تزوج بها ودوزو شهر العسل واعر وخرج اغنيه عليها اللي سميتها البيضه مونامور. حتى كان عايش حياه مزيانه توصل الخبر للشباب ان ولدو تزوج وهو ما عجبوش الحال. تما حسني مشى عند امه ودا مع مرتو باش تعرفوا كان ناوي يسكنها معاها، لكن كاع داكشي اللي تصور خرج ليه عوج حيت مو ما عجباش الحال وما عجبتهاش البنت اللي تزوج بها وما حملاتش مرتو كاع حيت هي كانت باغا تزوجو هي ماشي هو اللي يتزوج بوحدو. هو تما كلمها وشرح ليها بلي راه تتبغي ويبغيها وهذا هو اهم حاجه. تعاونوا في الشقه وتعاونوا في الدار. وحسن ما كانش يعمر في الدار بزاف قدام ديما من 12 الليل حتى 6 الصباح. مرتو مليكه ما عجباتش الحال. فاش دخلت عنده ديال حسني واش دار راجلك الفطور هي ما بغاتش حيت اصلا هو ما مسوقش ليها مسيجو موحشه وعارف بلي مزبله معاه. مشى عنده طلب الناس السماحه في بيتها قال لها انا غادي نعوضك حتى يسافر مع سيمانه بوحدو. وفاش كانوا غاديين خلى المول المصروف حيت كان يغيب مده طويله. وفاش ناضت مو من النعاس كاع ما عجبها الحال حيت جات الغيره منها بقات كتشكي عليه تما باش ما يديهاش معاه. قال لها انا ماشي مشكل هي اصلا ما كبرش في الجزائر كبر في فرنسا وعندها عقليه ديال الكور. وبعد بزاف ديال الصداع جا الفرج وسافر هو مليكه. وتما حسن يستغل الفرصه وطلب منها كيما كتبغي هو تبغي مو. هي قالت لي انا كنبغي امك وما عندي معها حتى شي مشكل، لكن هي اللي ما قبلاتنيش. هو قال لها بلي ديري لها خاطرها مره وانت تولي عزيز عليها. وتما هي طلبت منه يخليها تمشي لفرنسا حيت وحشات والديها وصاحبتها. وما بغاش في الاول خاف لا تمشي وتخليه، لكن صرحاتو واخا تبغي تمشي وتخليه ما تقدرش حيت كاينه بيناتهم رابطه اللي هي ولدها وما تقدرش تخلي ولدها يعيش بعيد على باه حيت راه حامله في شهرها الاول. هو تما خلاها تسافر عند والديها فتعطلات عليهم بقات كتجيبوه في التليفون. هو قرر يتواصل معها بالطريقه ديالو الخاصه وخرج عليه اغنيه اللي سميتها طال غيابك يا غزالي. وهي كانت في فرنسا مع صاحبته في هذه القهوه وهي تسمع ديك الاغنيه. وتما قررت ترجع عنده للجزائر. وهو ما كانش في راسو راه جاي حتى سول اختو مشى كيجري عندها باش يجيبها ومشى جلس معاها في الجرده. هي قالت لي بلي تعطلت حيت كانت تعاون والديها امها، لكن هي راه كانت ما بغاتش تجلس مع امها. قال لي بلي ما تعودش بعيدي عليا، لكن هي جاوبته بلي انت اللي بعيد عليا بسبب الغنى ديالك والسهرات. كل ليله كانت عنده السهره كمرونه تما في السهره، لكن التروينه الكبيره هي اللي كانت عنده في الدار بين مرته وامه. وفاش هو تعطل ما قدش يجي للدار هي خرجت بحال ما مشات لدار خالتها. هو فاش عرفها بلي ما كانش في الدار جا عندها باش يردها، لكن هي راسها كان قاصح وشرات تسعاد وقلبات ولد فهي ما تفهمش معاه كاع. هو عايش يشرح ليها لكن هي ما بغاش تمشي وخلاها. لكن فهاد الزيارات كان خاصها تولد مشات للطبيب وتبع، لكن داك النهار ما كتبش ليها ورجعت لدار خالتها ورجع لدارهم. لكن فاش طلعت الورقه وولدات وجات الخبر بلي حسنا راه ولدات بالفرحه ديالو هو كامل خلص عليها. وتما خرج اغنيه اللي سميتها نشوفك العزيزه غنى فيها على كيفاش القنصليه يعكسوا لهم بغاو يطبعوا له في الفيزا باش يمشي يسافر مع مرتو لفرنسا. حساب لهم انه يحرق. جا عند حسني للطبيب تما ولدو عبد الله. وبلي كان حسني مرونه في واحد المطعم الصوت ديالو طايح اكثر من نايض ونايض تيقول الشاب حسني. خو العرض هو كان السيكوريتي ديالو جالس في الدار. امه بقات تتحرشوا على مليكه ما كراش كتلقاها ولدها حيت هي كل دقيقه غادا لفرنسا.
عند والديها وما بغاش تسكت من الهضره، جا راجلها وحبسها وباللي حتى هي راسها قاصحه ولا تقلقات منه مره واحده كتمشي عند دار والديها ما كتجيش كاع واخا هي كبيره. ونرجعوا للحسني، كان مشى مع ملكه لفرنسا كتعجبو الحال تما، واخا داكشي اللي كان كيصوروا فيه اكثر من الخدمه ديال السيمانه في وهران، كان موحش والديه وخوته وصحابو والجمهور اللي كيبغي. تما خلاه ورجع لوهران حيت ما بغاش ترجع معاه، وتما بقى فيه الحال حيت ما بغاش ترجع معاه. خرج اغنيه اللي سميتها الشيره اللي مبغيها، هضر عليها على توحشه هي وولدها، ورجع الرياضه ديالو كره. اذا بالو هاد الافكار كانت حاجه وحده كتفكروا في 100 حاجه معاها، وقرر يمشي للبحر ويخوي ليه همه. ثم تلاقى مع صحابو لكن مشاو خلاهم وجلس بوحدو حتى جا عنده صاحبو الزعر ونسو. وحسني فاش سمع باللي ملكه جايه من فرنسا مشى يتلاقى بها، مشى جابها وداها للدار، وكان غادي مع خوه الفارماسي وتلاقى مع واحد المراه اللي قالت لي عاوني نشري الدواء. لكن فاش دخل الفارماسي قال لي مولا بلي هادي غنصابو تديرها بالعين باش تجمع الفلوس. واخا هكاك شاب حسني كريم وعطاه الفلوس، تما شرا لخوه الدواء حيت كان عيان بزاف. وبينما هو كانوا لداخل هما يسمعوا الصوت ديال القرطاس وتخلعوا بزاف. مشى خرجوا من تما وهو مشى عند مرتو، كان كيوجد له واحد الحف في فرنسا اللي يجلس فيه 5 ايام. وتما هي ما عجباتش الحال وقالت لي خصني نمشي معاك وما خليتش يمشي بوحدو، لكن هو قال لها جلسي بحالك وجلسي حدا امي وخوتي وبويا. مشى وغنى اغاني ديالو بزاف منهم صبرت وطال عذابي وطال غيابك، وكانوا كيطلعوا عنده الله السن ويسلموا عليه. لكن واحد البنت هي طلعت عنده باستو من حنكو، وهذا الشيء اللي كان عنده تاثير سلبي عليه حيت ديك الوقيته ماشي بحال دابا. ثم لصقوا لانه بتهمه التحريض على الفساد وكحلوا له الدوسي. وغا هو رجع من فرنسا هي طلعت عنده تما وبقات تلعب معاه قطو الفار. امه في الجهه الاخرى كذبوا عليه وقالوا لك بلي ولدك مات، هو كان ناعس صابت عندها وشافته عاد تيقات. وتما خرج اغنيه ديالو شهور اللي قالوا حسني مات. وجا عنده المحل وما عجبوش الحال يسافر ما يقولهاش ليه حيت الناس اللي دارين به كلهم طماعين يستغلوا الفلوس والشهره ديالو. باش خرج من المحل سخف قدام الباب حيت غوت بزاف ودوا للطبيب، وكان الحاله ديالو خايبه بزاف. وتما مات خوه العرج. من داك النهار حسني ما بقاش كيما كان، ولا معصب ومقلق وغايبكي بوحدو. وحتى مرته وولده ما بقاش عندهم اليوم الخاطر. وتما هي مشات ودات ولدها لفرنسا وخلاته هو بوحدو، وكان جالس في البحر وجا عنده صاحبو الزعر وكلماه وقال له راه باقي الخير واخا مشى لك كلشي راه باقي الله. تجدو كان مقلق وما قدرش يغني داكشي اللي مولف يدير حيت فكر ولده خوه اللي مات. واخا عيون الناس ونسوه وهو ما قدرش يحبس من البكا. وتما خرج اغنيه اللي سميتها ما نسمح في ولدي، واللي عاود فيها المعاناه ديالو والغربه واللي مرته بعدته على ولده السبب اللي دخلته في الاكتئاب ومدمره. وتما ولده كبر ولا في عمر ديالو 5 سنين، ولا كبير وصون على باه وقال له بلي توحشتك. وكان هو غادي يشد المطار باش يمشي عنده وبتصل مع الشيباني والشيباني وخرج من تما. لكن ما بقات تتحرش في ولده بلي هو نساها حيت هو مشهور كاك عبد الله دري صغير، ولكن كيبغي باه وهران وبغى يرجع للجزائر مابقاش في فرنسا. تما حسني في الطريق ديالو المطار باش يمشي لفرنسا خرجوا فيه واحد جوج صفاوها ليه بجوج قرطاسات. وتما مات الاسطوره درايو سونتيمونتال شاب حسني. دابا ما عارفين السبب لهذا الموت ديالو، واش الكراهيه ولا الحقد لديك الحركه اللي كانت في الجزائر ديك الوقيته، ولا بسبب ديك البنت اللي باسته. هذا سال الفيلم ديالنا.